السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كنتمنى ان هذا الفيديو هذا يلقاكم بصحة جيدة وتكونوا باحسن الاحوال ان شاء الله. الا كنتي اول مرة كتدخل القناة ديالي فمرحبا بك، وما تنساش انك تضغط على زر الاشتراك، وما تنساش انك تفعل الجرس باش يوصلك اي جديد ان شاء الله. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نهضروا على واحد الوصفة، اللي هي وصفة سحرية، وصفة فعالة، يعني وصفة اللي خاصها يعني تكون في أي دار، خصوصا المناطق اللي فيهم بزاف البرد. كيف ما كتعرفوا أننا دابا في واحد الفصل اللي كيكون بارد، يعني كيكون الجو ديالو بارد بزاف، ويعني وخاصنا ضروري يعني نديروا هاد الوصفه هذه. وكيف ما كتعرفوا اي انسان ضروري يعني تجي هاد ضروري يدوز من هاد الحاله ديال الرواح وديال الكحه. وهاد الوصفه هذه راه يعني كتعالج جميع انواع ديال الكحه، وكتجي مع كتجي مع كاع الفئات، يعني سواء الرجال سواء النساء سواء الدراري الصغار. وهاد يعني الوصفة باش مزيانة انها يعني واخا يعني نصاوبوها كتبقى مدة يعني ما تتخسر ما والو، كتبقى بنفس المفعول ديالها وكتبقى عندنا مدة وما تتخسرش، ويمكن لينا نستعملوها يعني يوميا. يعني واخا تبقى عندنا سنة ولا تبقى عندنا عامين، مهم راه ما تتخسرش ما حتى شي حاجه. بقاو معايا باش تعرفوا على هاد الوصفه هذه ولا طريقه باش غادي نصوبوها. بقاو معايا الى اخر الفيديو. في هاد الوصفه هذه كنحتاجوا لترو ديال زيت البلديه او زيت العود، وعندنا الثومه كنديروا فيها 150 غرام ديال الثومه، 150 غرام ديال الثومه والزيت العود. غناخدو هاد الثومه هذه غادي نقيوها كامله ونديروها في الزيت العود. بقاو معايا الى اخر الفيديو باش تشوفوا الطريقه اللي غادي ندير يعني لهاد الثومه هذه. غادي نقيوها كامله ونديروها في الزيت البلديه. ودابا غناخدو هاد الثومه كامله غنديروها في هاد الزيت البلديه. غادي نسدو عليها بهذه الطريقه هذه، وغادي نخبيوها في واحد المكان يكون مظلم ما يدوز منه حتى شي ضو مده 15 يوم. عاد ملي دوز 15 يوم كنحيدو ديك الثومه اللي درنا، ديك الثومه كامله كنحيدوها وتنديروها في بواطه وتنديروها في الثلاجه. الا طيبنا شي حاجه ولا بغينا يعني تكون عندنا يعني سميتو ديال الثومه تنزيد كنستعملوا هذيك نيت اللي حيدنا راه مزيانه. من بعد هاد الزيت هذه هي اللي كنستعملوا كل ما جاتنا الكحه. كيف ما كانت انواع ديال الكحه، فقط شربي غير معلقه، يعني معلقه صغيره قبل الفطور ومعلقه صغيره قبل العشاء. فقط جربوها البنات، راه وصفه خطيره مجربه وزوينه وفعاله احسن ليك من الدواء. يعني هذه طبيعيه، وصفه اللي يعني غادي تشكريني بزاف عليها لانني مجربها مليون بالمره. فقط غير جربوها، وكنتمنى لاي واحد مريض كنتمنى ليه الشفاء وبسلامه عليكم. الى فيديو اخر ان شاء الله.